بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bon، الحلقة الثانية هذه راني راح نوريكم ال cache كيفاش تحطوه. تابعونا غير بشوية. بعد ما بلوكينا هذايا، هذا فيه ال frein، راكم تشوفوا فيه frein، في هذا ال boulon يفرينيه. عنده هذا la rondelle تجي هنايا تحت la cale، هذا هو ما كانش مركبينها له. هذه انا جبتها له هذه باش تكومبونسي jeu تاع ال train fixe اللي كان يروح ويولي هكذا. كيما واحد السيد دركا دار لي تعليق قال لي خويا راك مزير train fixe، قلت له مانيش مزيرو، انا راه عندي 35 سنة. ها train fixe كيف راه يلعب، تشوف فيه ال train fixe وكان تزيروه بزاف les roulements يروحوا. معليش، يعني فهمت السيد وفهم وخلاص الحكاية. Bon، هنا درنا la cale parce que هذه la cale كانت ما كاش وكان ال cache تاع ال roulement يروح ويولي. دوك نديرو ال joint تاعنا هكذا، نديرو joint يخدمه هاوليك ال joint راني خادمو، ندير له joint، ندير له لصقه، نزير له بولونات تاعو. Bon، قبل ما نزير البولونات لازم نفريني هذا l'écrou تاع البواطه، لازم يتفرينا. هو فيه ال filetage وفيه ديك ال frein. دوك نفرينيهولو وندير له ال cache تاعو ونزيرهولو وندورو للجهة اللي مليك تاع la couronne هكا. تابعونا غير بشوية. دوك نكمل هذا vite vite، ندير له بولونات، ما نبقاش نفيلمي فيه، ندير له بولونات هكذا، نلصق على البولونات وكذا، نزيرو وندور نوريكم la couronne من هيك هكذا خوتي. Bon حبايبي، انا مونطيت ال cache هذايا خلاص. دوك ندوروها ونديرو ندورو البواطه منا. نوريكم la couronne، la couronne وصوالحها. هاي لك la couronne منا تركب. Bon، فيما يخص la couronne، bon انا ركبنا les joints spi، هاهم les deux joints spi راكبين هكذا. La couronne هاي كيفاش تركب، هذه الجهة تجي منا هكذا. حطوا les caches تاعنا، حطوا les caches تاعنا غير بالعقل. من الأحسن نرقدوها على جهة، نرقدوها هكا على جهة. Bon، هنايا ال réglage تاعها ها هو، تخلي شوية jeu هنايا، تخلي شوية jeu، ها خلاص راكم تشوفوا فيها كثر يدور دقه هكذا، ما تكونش فيها ال jeu تروح وتولي هكذا هكذا، ها والو jeu، منا مريقل حساب ومنا مريقل حساب. دوك نديرو لها les freins تاعها برك، هادوك les freins، ونوريوكم ال pignon à queue كيف يدخل. Bon، هاني درت لهم les freins تاعهم هكذا، بلوكيتهم. دوك واش بقى لنا؟ بقى لنا هذا الصامت نديرو له pignon à queue و la goupille تاعو. تابعونا غير بالعقل. مانيش عارف الا راكم تشوفوا فيه ولا ما راكمش تشوفوا فيه. هنا كاين هذا ال goupille، هذيا نديروها هنايا هكذا. تابعونا غير بشوية parce que الصامطه. Bon، نحكمو هذا نديروه في ال sens تاعو. ايوا، انا درنا في بلاصتو وطبعنا عليه ال circlips. درك هكا ما يدور ما يخرج، ها fixe، d'accord. درك نحط la cloche وال cache الفوقاني ونعيطوا لمولاها يجي يديها، وربي يسهل على الجميع. خلاصة الباطا تاع الركاب، هذا واش فيها عبايس رانا وريناهم لكم، وربي يسهل ان شاء الله. واللي حاب يخدم على روحه الله يعاونو، كي يحصل عمو رضا راه هنا ما كاش مشكل، نوريو له، ندعموه، نونكوراجيوه، وان شاء الله تكون هذه في ميزان الحسنات وخلاص، normal ما فيها والو. انا على كل حال راني نخدم، راني نخلص، فهمت؟ بصح راني نوري en contrepartie، راني نوري للناس، ما نحسدش الناس، نوريو لهم وين راه المشكل. كاين الناس اللي ما تحبش توري الصنعه، انا نوريها normal ما فيها والو، ورزق الشباب مور الباب، هذه هي هكذا. خوتي ربي يحفظكم، الله يعطيكم ما تمناو، دعمونا بال partage ما تنسوناش. عمكم رضا، الا يسوى عندكم partage partagez، ولا ما يسواش عندكم partage ما كان تبارطاجيو، هذه هي normal. خلي الناس تستفاد برك، الحساد رجلو في النار. السلام عليكم وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة.